لهذا الفراج، وهذا اللي تيجي طبي بالنسبة لهذا الناس اللي عندهم الحساسية ما تيقدوش يديروا اي حاجة. بالنسبة لهذا ما شاء الله زوينة امان. ياك بالنسبة للناس عليه الطلب بزاف. بزاف، خصوصا الناس اللي مرض، يعني اللي عندهم امراض مساكن، كتكون واحد الامراض اللي هي الله ينزل العفو مساكن المرض، ما كيقدوش يستعملوا الماكياج حيت هما محبوس عليهم الجلوتين، الكحول، اي حاجة من هاد المواد ما خصهاش تكون مثلا في الماكياج ولا شي حاجة. يعني ملي عرفوا بان عندنا مواد اللي هي هكا يعني مضادة للحساسيه، والناس اللي مرض عجبهم الحال، يعني خالي من الكحول، من الجلوتين، من بزاف د الحوايج، لاكتوز. فيه هذا هو السم هذا النباتي. وفيه ال rose، ياك؟ فيه جوج الألوان. والثمن ديالو هذا؟ 59. 59 درهم. المهم توصل جميع المدن، غيتواصلوا مع الارقام اللي في la vidéo.